كمرحلة أولى راح نبداو في إصلاح شبكة الإنارة العمومية. كمرحلة ثانية نروحوا لتنظيف المحيط، لانطلاق الأشغال تاع تكسية الأرضية، تحضير الفضاءات للعب للأطفال، تحضير فضاءات اللي راهي تستوعب إن شاء الله العائلات الجيجلية لهنا للترفيه وللتنزه، خاصة الموقع تاع كاسادا هذه اللي راهي مطلة على البحر.